أسهل طريقة تلاقي فيها قرية في ماينكرافت، أول شي لازم تفتح الشات وتكتب هذا الأمر يلي مكتوب على الشاشة، وبعد ما تكتبه يا شباب حيبعتولك إحداثيات القرية، يعني مثل ما لكم شايفين على اليسار هون إحداثيات القرية. إذا بتروح لهنيك حتلاقي القرية. وهلأ أجيت للإحداثيات يلي قالوها يا شباب، ومثل ما لكم شايفين لقيت القرية.